به شنو هو الفرق اللي توجد كيف خدمت في فرنسا وخدمت في تونس؟ شنو هي الحاجة اللي حسيتها مختلفة؟ اول كريتير حسب رايي اللي هو معناتها كان لي واضح ونتصور واضح للعباد الكل، اللي هو بالنسبه لي لوجيك، هو الكم والديسپونيبيليتي نتاع لي بروجي. خاطر معناتها حبينا ولا كرهنا دان بوين دو فيو فينانسيي دان بوين دو فيو كوميرسيال، فرنسا تبقى معناتها كوميرسيالمون بارلون وفينانسيرمون بارلون بلوز اليز من تونس. دونك لي زوبورتونيتي والفلوس اللي راهي تتضخ في لي بروجي اكثر برشا من اللي في تونس، et donc automatiquement عندك أكثر شوى على tout ce qui est projet. أنت تلقى في تونس par exemple تبدأ عندك شوى ما بين 3 كليونات possible، في فرنسا تنجم تلقى حتى 16-17، في فرد كليون تنجم تلقى حتى 8-9 بروجيات. هذا الشيء اللي par exemple في تونس مش موجود برشا، معناتها مش نقولوا مش موجود، هي ماهوش بالكمية اللي موجودة لهنا. سي نورمال خاطر البوا ايكونوميك تاع فرنسا اكثر بياسر من تونس، دونك ثم اكثر كما كنت تحكي دي بروجي، دونك يبدا شوا عندك وين تكور معناها. سي سا، هذا بالنسبه لي اول بوين ديفيرونس اللي هو معناتها ديفيرونس ظاهره وباينه. معناتها كي توصل لفرنسا والكوميرسيال نتاعك اللي هو الشخص اللي يلوج لك على الخدمه يبروبوزي عليك في الجمعه 2-3 انترتيانات، معناتها حاجه صعيب برشا باش تلقاها في تونس. ان جينيرال في تونس تتفاهم من الاول، حتى كانك مع سوسيتي دو سيرفيس تتفاهم من الاول شكون الكليون تاعك وكهو معناتها توفى الحكايه غادي تخدم الحاجه هذيك والسلام عليكم. سي سا، دونك فما الكوتي هذا اللي هو معناتها كوتي الحقيقه ظاهر على الاخر وباين. الكوتي الثاني اللي واضح للعموم حسب رايي هو الكوتي ملتي ناسيونال. معناتها كي تخدم تدخل في ميسيون ولا حتى تمشي تعدي انتروتيان في فرنسا، تعرفش عليه السيد اللي يعطيك الانتروتيان وحتى الاشخاص اللي يشتغلوا معاك بعد، معناتها نجم يكون طلياني فرنساوي جابوني شينوازي مغربي نمبورت كوا، معناتها اللي هي في تونس ما عندناش. معناتها على حد علمي ان معناتها الاغلبيه الساحقه توانسه، وبوتيتر عندناش لي نتصور لي زيتيديون افريكان اللي يجوا يخدموا يقراو في تونس بالكشي هما يكملوا بعد معانا ما نعرفش، اما على حد معرفتي معناتها الاغلبيه تبقى تونسيه اللي هي معناتها حسب رايك اكسبيريونس باهيه لو فات كونك تتعرف على برشا عباد من برشا كولتورات مختلفين مخك يكبر والله بالنسبه لي شخصيا معناتها نحكي على شخصي، حاجه من اكثر من اثمن ومن اهم الحاجات اللي عاونتني في حياتي معاها. بيان سور ديك الحاجات تخليك تثقف وتخليك تفهم العباد من هذا الكل. معناتها حتى جوست كي تحكي مع شخص وتشوف هو كيفاش يخمم اكسترا، تلاحظ اللي معناتها الباترن اللي انت مستانس تخمم بيه واللي انت ديما يظهر لك هذاك الصحيح اكسترا، معناتها سي جوست فيزيون تاعك انت، هذيك نظرتك انت للدنيا اللي هي ماهيش النظره الوحيده. فما برشا دي بيرسبكتيف وكي تتعلمهم هذوكم حاجه تثري برشا الحقيقه. دونك هذوما بالحق بالنسبه لي دو بوين اللي هما معناتها نتصور اي واحد مش تساله نجم يجاوبك عليه. باهي، وشنو ما لي زانكونفينيون مثلا، شنو ما الحاجات اللي كانوا في تونس خير في امور خدمه؟ باهي، الحقيقه ديما نرجع لنفس البوين. بالنسبه لي الحاجات اللي في تونس خير هما حاجات اللي هما برينسيبالمون ليي للكولتور التونسيه. اش معناتها الحاجات اللي يوفروا لك الراحه. بار اكزومبل نحكي على روحي، كي كنت نخدم في تونس كنت نمشي الصباح نخدم، بعد نتعدى للسال دو سبور ولا القهوه ولا اللي هو، وبعد نروح لدارنا. دونك فما البروكسيميتي مع الدار، فما توسكي تروح تنجم تشوف داركم تقابلهم اكسترا، وفما الكوتي كولتوريل اللي نحكي عليه انه مثلا نهار العيد الناس الكل ان جينيرال باش تلقاها مع بعضها، راس العام كيف العيد اللي احنا مستانسين بيهم وصلايع اللي احنا مستانسين بيهم مش يبقاو لك هما بيدهم. دونك تنجم تحافظ على هيك الكوتي الراحه نتاع حياتك وانت كنت اتيديون، حياتك وانت قبل ما تبدا تخدم، حتى اذا كانك معناتها معرس وبصغارك اكسترا، ديما يبقى فما هيك الكوتي بروكسيميتي اللي هو انتريسون، اللي هو كي تولي تخدم في فرنسا مش تولي تتبع بلوتو الكالندريي فرنسي مثلا. دونك تو سكي راحه اكسترا مش تولي باللي فاكونس فرنسي، تو سكي معناتها مش تحب تاخو كونجي ولا حاجه كيما هكا، مش تولي تتبع بلوتو توندونس الفرنساويه يعني سي دو سويت. دونك هيك
الجانب متاع الأريحية والقرب لعائلتك والثقافة متاعك مش يولي مش موجود برشا. هذايا معناتها حبينا ولا كرهنا مش يكون اترواتمون لي لخدمتك معناتها. خاطر الحاجة الوحيدة اللي تبدلت انك كنت تخدم في تونس ولا تخدم في فرنسا. وبعد ثم حاجات اخرين عندهم علاقة بالغربة ذيك بصفة عامة. سي سا دونك هذاك حكينا فيه ديجا. ولا ذاك موضوع معناتها نخليه دو كوتي. ما بالنسبة لي فما اون ليزون ديريكت ما بينات الخدمة في فرنسا والقرب لشخصيتك في تونس. هذه حاجة معناتها بالنسبة لي باينة مهمة برشا. فما حاجة أخرى اللي هي معناتها سافا ديبوندر من العباد. حقيقة أني ما لقيتهاش المشكلة هذه. أما فما عباد يلقاو صعب في أنه ينتجري في إكيبا. إيش معناتها فما عباد اللي هي معناتها حتى من قبل من اللي هما في تونس مستانس بالسيركل دامي متاعو، مستانس بالسيركل متاع الكوليج متاعو اللي هو يعرفهم مثلا من ليكول، خدم معهم قبل، ولاد حومته صحابه سيسا ولاد حومته صحابه، يعملوا قهوة مع بعضهم، يكوروا مع بعضهم إلى آخره. دونك في الخدمة تلقاهم صحاب برشا وقراب برشا. تصير الربتور هذه ويجي لفرنسا كما قلنا بكري يلقى روحه في كونتكست اللي هو مختلف جملة. تلقى جماعة طليان، جماعة فرنسيس، جماعة معشن هنود شنوا اكسترا. فما شكون يضيع شوية في الكونتكست هذايا. وبيسك معناتها en général شنو ils ont tendance à faire العباد هذوما انه يلوش لي كيلكو تونيزيان ولا ماروكان ولا اللي هما اللي موجودين في الانفيرونمون هذاك، ويولي هذاك هو السيركل دامي نتاعو معناتها حد وحد الشخص هذاك. وحسب رايي معناتها المتواضع يباس كوتي من البوان اللي حكينا فيه بكري انك انت معناتها تكتشف حاجه مختلفه اكسترا. فما شكون يتقلق، فما شكون يقول لك نخدم في جروب في كيبا ما فيها حتىش واحد تونسي ولا فيها تونسي برك. هات اللي يبدا هو كونجي ترسلي نحكي معاهم الكل بالفرنسي وموا توا ومسيو اكسترا. دونك هذا ينجم يكون بوان يقلق. دونك اذا كانك انت من العباد اللي نجم تدخل في الكاتيجوري هذايا حضر روحك انك لازمك تبدل شويه كمان من شخصيتك. اللي هي الانتجراسيون اللي هي حاجه مهمه برشا وصعيبه وما هيش سهله، سيرتو كيما تحكي في اطار الخدمه معناتها مهمه كمان، سينو باش واحد ما يبقاش منعزل. ومسهله انك تنعزل في فرنسا ولا المانيا، سهل ياسر انك تنعزل لانه العباد مش الكل باش يعملوا افور باش يدخلوك معهم في الجو هذه. ما انت لازمك انت هو اللي تكون تعمل الافور اللي هي حاجه ما نعرفش صعيبه ولا، اما لازمها تكون في بالك. ان توكا معناتها سي ان افور صعيب ولا سهل يبقى معناتها مجهود لازمك تبذله. ومهم على الاخر سينو راي لي كونسيكونس تاعو خايبين. دونك حسب رايي هذا مثلا ما يتفرضش في تونس. معناتها اخرتها في تونس باش يكون عابد ما نعرفش مثلا من مدينه اخرى ولا من ايكول اخرى ولا من ترانش داج اخرى وكاو فات الحكايه مش باش تبعد اكثر من هكا. تعملوا قهوه تفرجوا في الدربي هذاك هاو تولي اصحاب جوكم باهي. فما الكوتي هذا حسب رايي اللي هو كوتي مهم ولازم العباد تبدا عارفته قبل اصلا ما تجي وقبل ما تبدا تخمم في الخدمه وكل شيء. باهي والفلوس المليون باهي هذا بوان مهم ياسر وللأسف الشديد برشا عباد مهمشة فيه. ومعناتها مش مرة مش اثنين نزيد نسمع بحالات متاع عباد اللي هي معناتها جاية هكاك على المهموتة مش عارفة روحها، واللي هي تلقى روحها اكسبلواتي وتلقى روحها مستعملة بلاش حتى ما تعرف. هذا معناتها بوان تري امبورطون ولازم العباد اللي مش تجي من تونس تركز فيه وتخمم فيه قبل ما تعمل حتى شيء. بوان اللي نحب نأكد عليه قبل كل شيء، راهو كي نحكيو على نيغوسياسيون دو سالير راهو اسمها على اسمها راهي نيغوسياسيون. معناتها عندك الحق تقول راني نحب أكثر، عندك الحق تقول راني ساعدني، راهو مش حرام ومش عيب وسي طون دروا معناتها من حقك. بار كونتر معناتها الحاجة اللي نأكد عليها اسألوا encore une fois، استعملوا الريزو متاعكم، استعملوا العباد اللي دايرين بكم. ما راهم معناتها ممكن انت تستثقلها وتقول توا ذاك مش يقول لي على سالير مش فرسيمون مش يقول لك قداش نخلص. من نجم نقول لك بالنسبه للبروفيل نتاعك شنو هي الترانش بلوز او موان اللي تدخل فيها معناتها مش انت ما تتضغفش.
سيسا باش انت ما تتدغبش. علاش؟ على خاطر حتى لليوم نقابل في عباد ونسمع بعباد جايه بسالاريات راهي معناتها ما نحبش نقول ضحك خاطر فيها شويه معناتها مونك دو ريسبي، اما راهو معناتها سي دوماج. عيب انك معناتها بعد القرايه اللي قريتها والاكسبيريونس اللي عملتها والوقت اللي عديت وانت تعدي تحضر في الانتروتيانات وتعدي فيهم والاوراق اللي تعديت بهم الكل باش في الاخر توصل لهنا بور الافان تلقى روحك كارناكي والبروفيل نتاعك معناتها نفس البروفيل نتاعك بالضبط، جوست مثلا عنده عام في فرنسا ولا عامين ولا تو سامبلومون فرنساوي يخلص اكثر منك ببرشا. ليس ان بو دوماج. وزيد فما بوان اخر اللي هو فما شكون يقول لك يا خويا نعطيني نخرج برا. سي سا هذا البوان اللي معناتها ماذا بينا ما نطيحوش فيه. اللي نحب نقوله احنا معناتها ما نجموش نحكموا على حد كي بوتيتر فما الشخص معناتها اللي قالك اعطيني نخرج برا اي بوتيتر عنده علاش يحب يخرج برا. والحاجه الثانيه انه معناتها ابريتو يعني عندي 3 سنين ملي خرجت من تونس وتو في عام الرابع، دونك ما نعرفش انتر تون بوتيتر برشا حاجات تبدلت في تونس بوتيتر ولات مش فيابل ما نعرفش معناتها. اما اللي نجم نقوله اللي حتى اذا كان اعطيني نخرج برا ماذا بيك اذا كنت نجم تجرات تدبر اكثر شويه ماذا بيك تبوس ابو معناتها تدز الماكسيموم باش تخرج. حتى كان تحب تخرج برا مسالش اخرج اما اخرج على قاعده حاول تربح شويه حاجات خاطر زاد واحد باش يتغرب والكل باش يتحمل الحاجات الخايبين على الاقل ما يعيش متشحتف خاطر راي ثم شكون يخرج يبقى ما يعيش بلوز او موان مرمد رغم اللي هو مهندس ولا اللي هو معناتها. دونك فما دو بوين اللي لازم تركز فيهم كي تجي خارج وهما البوانات اللي ماذا بيك تسال عليهم جوستومون كي قلنا قبل ما تمشي مع البوات تسال عليهم شخص من البوات هذيك. البوان الاولاني اللي هو الاهميه نتاع البروجيات. حتى إذا كان باش تجي من تونس لفرنسا وفي الآخر تلقى روحك تخدم في ميسيونات ما هيش انتريسونت حتى طرف ونهار كامل وانت قالق وقاعد بتعمل في شيء وتضيع في وقتك ما شنية الفايدة معناتها حسب رأيي سافو با لا بين. هذه حاجة الأولى. الحاجة الثانية اللي هي الفلوس في حد ذاتها معناتها أسأل البواتة هذيكي شنو تنجم تجيب معها. شوف العباد اللي تخدم عندهم عام ولا عامين اكسيتيرا اسكو العباد هذوكم يسون باي كوريكتومون ولا أضعف الإيمان أسألهم هما بلوز وموا قداش باي باش تعرف أنت وين تنجم تدخل معك. البوان هذا سي ان بوان تريز امبورطون بربي معناتها حتى كانكم قلقين وفادين وروحكم طالعة وجوست تعطيكم تخرجوا برا اختار أحسن واحد في أخي بوحيد على القليل. أضعف الإيمان كومباري لي زوبورتينيتي اللي عندك واختار على القليل أحسن واحد فيهم على خاطر لازم نعرفوا اللي راهو صحيح لهنا تخلص أكثر من اللي تخلص في تونس عمل هنا زاد راهو الكراء أغلى باش تتحرك في البلاد راهو أغلى باش تاكل راهو أغلى ما نعرفش يعني باش تتفرهد شوية راهو أغلى معناتها هذه حاجات راهو تحطها في بالك معناتها السالير لازم يكون كوريكت باش انت تنجم تعيش كوريكتومون. هذه الحاجة الأولى. وزاد لازم الخدمة تكون معناتها ستيمولانت على القليلة حتى شوية باش انت ما تفدش وتتخنق. ولهنا تنجم تعمل بوز وتنجم تمشي تسمع الابيزود الاول نتاع البودكاست. فوالا دونك خليكم تشوفوا مع الابيزود الاول من البرانسيب هذا معناتها ما تخليش الفده والقلق نتاعك جوست يدخلك في دوامه ما اكبر هكا. ويا مع عباد طلعت البرة باش تخرج من القلق ومن الفده بتاع تونس وتلقى روحها في فده وقلق اخي بياسر في فرنسا ولا البرة بصفه عامه. ذاك الاتعسو ديما معناتها نرجع للبوان اللي قلته بكري راك معناتها كي تفد في تونس باللي يكون راهو عندك عباد دايره بيك عباد تعرفهم اكسترا. كي تفد في فرنسا اذا كانك في بلاصه ما تعرفش فيها برشا عباد الحقيقه ربي معك وكاو كذلك. سي لافورماتيسيان يعطيك الصحه على المعلومات اللي حكيتهم لنا اليوم الكل. عندكش حاجه اخرى تحب تحكيها بصفه عامه؟ والله نحب نقول اللي معناتها خاطر باش العباد ما تقولش بهم عاملين الابيزود ولا حاجه كيما هكا نحب نقول راهو بالتوك اللي عملناه توا ولا بالبودكاست اللي عملناه توا رانا اكسبليسيتمون ماناش لاهين نقول للعباد اخرج ورانا ماناش لاهين نقول للعباد اقعد. رانا جوست الهدف نتاعنا ان نعطيو فكره للعباد نتاع شنية حقيقه الخروج لبرا وشنو ما لي بوين امبورطون اللي لازمك تغزر لهم. إذا كان أنت مرتاح وعاجبتك حياتك غاديكية وتحس في روحك أليس
فماش علاش تمشي تلوج لبرا. اذا كانك انت تحب تخرج تعمل ان تشالنج ولا تحسن وضعيتك فينانسيرمون ولا اللي هو دون سكالا احسب حسابك بالباهي، ستادير رونسيني توا، اسال شوف كوتي خدمه كوتي فلوس وقرر من بعد. ما تبداش مازلت كي بديت في البروسيدور نتاع التلويج وانت سي حطيت في بالك اللي انت خرج. فوالا سي تو. واضحه على الاخر. باسي الانفورماتيسيان يعطيك الصحه، ميرسي بوكو. وجست اكزاكتومون جست حبيت ناكد على ان رانا اول حاجه بلا ما عادش تبعثوا لي سي في راهو في دي ميساج بريفي، راهو مانيش نخدم في العباد ومانيش نعمل الحكايه هذه باش نخدم العباد ولا باش نربح فلوس ولا، راهو جست كما كان يحكي الانفورماتيسيان نبارطاجيو الاكسبيريونس تاعنا مع الناس الاخرين. واشاك فوا باش يكون هكا، راهو ديما البودكاست كل مره نجيبوا واحد عاش حكايه ولا عنده خبرة في دومين معين يحاول يعطي معلومات نجم تنفع العباد، خاطر المعلومات هذيك ماهيش متوفرة مالوريزمون في تونس، فما برشا حاجات مغيبينهم وما متنجمش تعرفهم. دونك احنا نحاولوا ونكسبوز الحاجات هذه. يعطيكم الصحة الناس الكل وميرسي بوكو. السلام عليكم.